أهلا بكم. طائرة يوم القيامة تعد إحدى طائرات القيادة والسيطرة الأكثر تقدما في العالم. الطائرة صنعت بمواصفات خاصة ونادرة، صنعت خصيصا لحماية الرئيس الأمريكي وكبار الضباط الذين يقومون بحمايته في حالة حدوث هجوم نووي محتمل. وظيفة الطائرة أيضا تمكين وزير الدفاع والقادة من إدارة الحرب من الجو، حتى في حالة تعرض الولايات المتحدة أو روسيا لهجوم بالسلاح النووي. يبلغ ارتفاع الطائرة نحو 6 طوابق مزودة ب4 محركات ضخمة. تقول وزارة الدفاع أنها تعتبر نسخة احتياطية من البنتاغون، وهي مزودة بوحدة تشفير خاصة والتي تسمح لركابها بتنفيذ المهام المطلوبة من الجو، كما لو كانوا في مكاتبهم في البنتاغون. يوجد في سلاح الجو الأمريكي 4 طائرات من هذا النوع، ويتراوح سعر الطائرة الواحدة بين 223 مليون و250 مليون دولار، وتكلفة ساعة الطيران الواحدة 160 ألف دولار لكل ساعة طيران. وتستطيع الطائرة التزود بالوقود في الجو، وتمتلك خزانات وقود عملاقة تسمح للطائرة من البقاء في الجو 7 أيام متتالية. ويوجد في مقدمة الطائرة مجموعة من الأطباق الصناعية تصل عددها إلى 67 طبق تسمى قبة الرادار، لها القدرة على التواصل مع السفن والغواصات الحربية في أعماق المحيطات. ويحيط بالطائرة نظام دفاعي متقدم يمنع التأثيرات الكهرومغناطيسية في حالة حدوث هجوم نووي. يوم القيامة الأمريكي والروسي. رغم امتلاك أمريكا وروسيا الطائرتين فقط في العالم، والتي تمتلك مواصفات خاصة تجعلها بحق طائرة يوم القيامة، لكن توجد مواصفات محددة لكل يوم قيامة بينهما. فالطراز الأمريكي من طائرات يوم القيامة من طراز E4B، وهي نسخة عسكرية من طائرات الركاب بوينغ 747-200، وتختلف كليا عن طائرات الزيارات العادية للرئيس الأمريكي. ويتيح نظام الاتصالات في الطائرة التواصل مع الأرض في أي بقعة من العالم أثناء تحليقها في الجو. وهي مزودة بأسلحة متطورة تجعلها تتفوق على أسطول قوات الدفاع الجوي الأمريكي، كما تم تصميمها بطريقة تجعلها محصنة ضد الهجوم النووي والنيازك والشهب وأي قوة جوية أخرى. ما يثير الاستغراب بطائرة يوم القيامة الأمريكية أن محركها لم يتوقف عن العمل منذ انتهاء تصنيعها، إذ يعمل المحرك 24 ساعة في اليوم، أي يعمل 365 يوم في السنة، أي أنها لا تتوقف عن العمل أبدا. وهي جاهزة للإقلاع في أي لحظة إذا دعت الحاجة بشكل طارئ. وهي مزودة بوسائل إشعاعية تحتوي على أجهزة متطورة جدا يجعلها أكثر تحملا للنبضات الكهرومغناطيسية، مما يجعلها قادرة على الإقلاع حتى بعد وقوع هجوم نووي. ومن الداخل يوجد بها طوابق محصنة وعدد كبير من صالات المعيشة. وغير معروف في أي طابق يوجد الرئيس الأمريكي وقيادات الجيش قبل الإقلاع، لكن قائد الطائرة يستطيع معرفة مكان الرئيس وقيادات الجيش ووزير الدفاع من خلال شاشات داخلية، لكن يتم ذلك بعد الوصول للجو. ويستطيع الرئيس إعطاء الأوامر العسكرية لكل وحدات وقطاعات الجيش بما في ذلك السفن والغواصات الحربية. أما يوم القيامة الروسية، ففي روسيا تم تصنيعها بالتزامن مع الولايات المتحدة الأمريكية خلال الحرب الباردة، وما زالت موسكو مستمرة في تحديث أسطولها من طائرات يوم القيامة بشكل دوري، وتقوم أيضا بتطوير أسلحة هجومية باسم يوم القيامة. فقد غيرت موسكو طراز طائرة يوم القيامة الروسية من طراز L-80 إلى نوع آخر أكثر حداثة وتطور، وهو L-96، مما يزيد مدة البقاء في الجو لأكثر من 8 أيام متتالية، وتعمل بشكل أكثر فعالية مع القوات العسكرية، بالإضافة إلى القدرة على التواصل بشكل أكثر فعالية مع قوات الجيش وخاصة السلاح النووي الروسي. ويتميز النوع الروسي بعدم وجود نوافذ في جسم الطائرة، وأيضا وجود طبقات مقاومة لأي هجوم نووي. ويوجد في الطائرة كابينة اتصالات مخصصة بالاتصال بالأقمار الصناعية في مقدمة الطائرة. ويوجد في مؤخرة الطائرة وحدة اتصالات خاصة بالاتصالات بالغواصات الحربية، ولها على الأجنحة محركات عملاقة. 10 مواصفات لطائرة يوم القيامة. يمكن أن تحلق لمدة 7 أيام أو أكثر بشكل مستمر دون أن تتوقف. يمكن لطاقم القيادة الاتصال مع أي بقعة في العالم. محصنة ضد الهجوم النووي والنيازك والشهب وأي قوة جوية أخرى. يعمل محركها لمدة 24 ساعة في اليوم.
جاهزة للإقلاع في أي لحظة. يبلغ ثمن الطائرة 223 مليون دولار أو 250 مليون دولار. تمتلكها فقط الولايات المتحدة الأمريكية وروسيا. مزودة بوسائل حماية إشعاعية. تستطيع أن تقلع في غضون دقائق فقط. تتكون من عدة طوابق محصنة. تستطيع الاتصال بجميع الغواصات والقطع البحرية في المحيطات ووحدات الجيش وإعطاء الأوامر وإدارة الحرب من الجو. إنها بحق يوم القيامة. شكرا لكم.